الساروت ديال centralisé الا طاح خصك تلغيه ضروري ضروري. الفيديوهات بحال هادو خصهم يتبارطاجاو، راه كاينين الناس كيطيحوا لهم الساروت ديال ال centralisé ولا الساروت ديال الطوموبيل وكيهملوه، كيقولوا لا ماشي مشكل عندي ال contact الثاني. السلام عليكم، تبارك الله على الاخوان. الفيديو اليوم اكتشفت واحد الثغره، خص الواحد يرد بالو. هاد السوارت هادوما ديال ال centralisé، الناس اللي كيطيح لهم الساروت ديال ال centralisé وكيقولوا صافي عندي ال contact الثاني، رد بالك اخي، الا طاح لك الساروت ديال ال centralisé خصك تلغي هذا ضروري. اللي طاح خصك تلغيه باش ما يرجعش شي واحد يحل لك الطوموبيله، ولا يكون شي صديق ديالك دالك الساروت او لا شي حاجة وبغى يخدمك بشي لعيبة كتكون عندك الطوموبيل. رد بالك الا ضاع لك الساروت ديال ال centralisé، كنهضر على centralisé ديال السيارات، يعني centralisé ديال الشينوا، ماشي الساروت ديال original اللي كيجي مع la maison، كيجي مع الطوموبيل من la maison. الا ضاع لك الساروت ديال ال centralisé خصك تلغيه ضروري، والطريقة باش تلغيه سهله، تبع الفيديو مع الشمالي ما غتبقاش واحله لك ان شاء الله في هاد المسائل هادوما. شوف الساروت ديال ال centralisé الا طاح خصك تلغيه ضروري ضروري، والطريقة باش تلغيه في الفيديو ديال اليوم، تبع الفيديو، ما تنساش ال partage. الفيديوهات بحال هادو خصهم يتبارطاجاو، راه كاينين الناس كيطيحوا لهم الساروت ديال ال centralisé ولا الساروت ديال الطوموبيل وكيهملوه، كيقولوا لا ماشي مشكل عندي ال contact الثاني ونزيد عليه ال contact الثاني اخر وهنا. لا اخي خصك تلغيه. تبعوا الفيديو حتى الاخر وما تنساوش ال partage وطاقيو لنا الاخوان والاصدقاء ديالكم. يلا خوك انا الشمالي معكم، السلام عليكم. اول حاجة اش كدير؟ كتحيد الكاشات ديال ال centralisé، البواطه ديال ال centralisé كما كتشوفوا. l'appareil ديال ال centralisé كتكون اما مع البواطه فيزيبلات ولا كتكون في شي بلاصة في الطابلو. المهم اي واحد خصو يكون عارف البلاصة ديالها فين كاينه. كتكون عندها شي كرابات هنا كما كتشوفوا، كتضرب عليهم كتفتح، كتبقى هاد ال carte mère. شوف تجنبوا يداكم ما يكونوش فازقين ولا فيهم العرق، لان هادشي هذا ديال الايسيات هاد les promates ما كيقبلوش اليد يكون فيه العرق او يكونوا عندكم شي les gants ديال الميكا من الاحسن، لان ملي كيكون يدك فيه العرق وانت كدوالي شي حساسات اولا كدوالي شي épromates بحال هادو، راه الدم د بنادم كيكون فيه ال voltage يقدر يحمق ال carte mère. المهم كتجي لهنا، انا كنتجنب نوالي يعني ال pièces، يعني الاجهزة الالكترونيه، مكونات الالكترونية اللي كاينين هنا كنتجنبها، كنشد من الجناب. كتجي لهنا، كيفاش غتلغي الساروت ديالك؟ الساروت ديالك كيفاش غتلغيه؟ كتكون واحد البوطونه كاينه في ال carte mère ديال centralisé، اي carte mère ديال centralisé كتكون عندها هاد البوطونه هذا، كاينه اللي كتكون عندها في البيض، كاينه اللي كتكون عندها في الكحل. المهم هاد البوطونه راه كتكون من غير داك السونتراليزيات اللي قدام هما اللي ما كيكونوش عندهم. هاد الساروت هذا كما كتشوفوا ها هو، ها كيسد ويحل. هذا ضاع لنا، تلفنا او لا خدمك فيه شي واحد وبقيتي موسوس كتقول دابا يجي يحل لي الطوموبيل، دابا يجي يحل لي مع شنو، يدي لي مع شنو. هذا حسبو طاح ما كاينش. بقى لك واحد ديالك اللي كيكون ديما عندك ال secours، هو هذا، تفهمنا؟ هو هذا مزيان. كيفاش غادي دير باش annuler داك اللي طاح؟ داك اللي طاح ما يبقاش خدام لك الطوموبيل ديالك، كيفاش غدير ت annuler ه؟ كتبقى مورك على هاد اللعيبة هادي، الا جيتي تشوفوا غتسمعوا واحد ال relais تكلم تك، غتبقى مورك ما تطلقش، ماشي هو يدير تك وانت تحيد يدك، لا غتبقى مورك، فهمنا؟ انا غنبقى مورك وغتسمعوا واحد ال relais تكلم، ها هو تكلم. كتجي للساروت ديالك كتبقى مورك ما كتطلقش، كتجي للساروت ديالك وكتضرب القفل والحلان، ها اسمع، وطلق يدك من البطونه. ها انا طلقت يدي، برافو. دابا ها هو هذا باقي خدام، ها راه نشوفو هذاك اللي طاح، اللي طاح لنا هو هذا، ها ما خدامش، شوف ما كيكلمش ال centralisé، شتي؟ ولكن ديالنا هذا وخدام، فهمنا؟ هذا اللي طاح لنا لا ما كيبقاش خدام. هنا كتكون عملية الإلغاء تمت بنجاح. نهار اللي كتلقاه. نهار اللي يجي الا جابتك لقيتيه في الدار غا مع الكرسي ولا مع ال canapé طايحين ولا شي حاجه، كيفاش غترجع تبروغراميه؟ كتجي ل centraliser، لهاد ال boîte نيت، programmation، عاوتاني كتجي لهاد ال boîte نيت وتبقى مورك. تيتكلم هذا ال relais، وتجي تضرب غير القفل، وتجي ساروت اخر وتضرب غير القفل وتحيد يدك. ارا نشوفهم واش بجوج بيهم غيوليو دابا خدامين. حل، ها هو سد وحل وحل وسد. يلا ركزوا معايا، دابا غنوريكم واحد الطريقه وريتها لكم تطبيقيا ياك، دابا غنوريها لك يعني شفويا. ملي غادي تجي annuler هذا طاح لنا، غتبقى مورك على ديك البوطونه ديال ال centraliser ودورك على قفل والحلان وتحيد يديك من القوقه ديال ال centraliser، من البوطونه، صافي. الا بغيتي تبروغراميهم يخدموا لك هادو بجوج مع بعضياتهم، نديرو في المثال هذا جبرتيه، اش كتجي دير؟ كتجي لعند البوطونه ديال ال centraliser وتبقى مورك عليها ياك، تبقى مورك عليها ودورك على القفل ودورك عاود على القفل وتحيدي يديك من البوطونه ديال ال centraliser، كتكون تما كتسمى بروغراميتي، برمجتي السوارت ديالك. انا نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو الخوت. هادو هما الفيديوهات اللي خصهم يتبارطاجاو في السوشيال ميديا. صافي، نحذفوا ديك التفاهات اللي كاينين هادو، لحقاش الناس بزاف خصهم بحال هاد الفيديوهات هادو. تخيلوا معايا شحال من واحد غتشوفوها في التعاليق الغى، غيقول لك انا لغيت مورا هاد الفيديو هذا، لغيت الساروت ديالي اللي طاح، والحمد لله بقيت هاني دابا مرتاح. نتمنى تكونوا استفدتم من هذا الفيديو هذا وتكونوا ان شاء الله فيدتوا معاكم حتى الناس. الا كنتي كتعرف اخي، الا شفتي هذا الفيديو هذا وسباق لك كنتي كتعرف هذا الشيء، ما عندي ما ندير في ديك التعليق اخويا، هذه قديمه، راه حنا كنا عارفينها. لا، كاينين الناس ما عارفينهاش. partager ولك الاجر، partager ولك الاجر، الناس اخرى تستافد. فهمنا الخوت؟ سواء كانت عندك السيارة ولا ما كانت عندك. كاينين عندي متابعين بزاف عندهم ما عندهمش السيارة وكيتابعوني وكيبارطاجيو. علاش؟ كاين اصدقاء ديالهم في الفيسبوك او لا الفاميلا ديالهم والاسر ديالهم كيستافدوا من داك ال partage. تحياتي لكم، كان معكم الشمالي خوك هنا، السلام عليكم.